السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أصدقائي في هذا الفيديو. بهذا اليوم نتكلم عن أهم المعلومات الشيقة لنجم البحر وحياته والتكاثر والغذاء وغيرها من الأمور في هذا الكائن سبحان الله الذي خلقه في ظلمات البحار. أصدقائي الأعزاء، أطلب من حضراتكم الاشتراك بهذه القناة وتفعيل جرس التنبيهات ودعم القناة بلايك، إضافة إلى قناة قصص عاشقين مسردة. أتمنى أن تشتركون بها لأن القناة جديدة تنفتح قبل أيام، ولكم مني جزيل الشكر والامتنان. عناوين الفيديو: معلومات عن نجم البحر، التغذية عند نجم البحر، الصيد عند نجم البحر، دم نجم البحر، نجم البحر والتغير المناخي، تجديد الأعضاء المفقودة، أقدام نجم البحر، عيون نجم البحر، تكاثر عند نجم البحر، تغيير الجنس عند نجم البحر، درع الحماية عند نجم البحر، استخدام نجم البحر الطبي، أغرب أنواع نجم البحر. فخليكم معنا بهذا الفيديو إلى النهاية واستمتعوا بما خلق الله جل وعلا. معلومات عن نجم البحر. أهم المعلومات عن نجم البحر هو تصنيفه العلمي. في نجم البحر من الحيوانات اللافقريات التي لا تمتلك عمود فقري في جسمها. اسمه باللغة الإنجليزية ستار فيش. يتبع التصنيف العلمي لشعبة شوكيات الجلد. هناك عدد كبير من أنواع النجم البحر، والغريب في هذه الأنواع أن ليس جميعا تشبه النجم البحر ب5 أذرع، فهناك أنواع كثيرة لديها أكثر من 5 أذرع، قد تصل إلى 44 ذراع. تعيش العديد من أنواع من نجم البحر في المناطق الاستوائية، ويمكن أيضا العثور على نجم البحر في مناطق الباردة، وقد تجدها أيضا في المناطق القطبية. التغذية عند نجم البحر. من المعلومات عن نجم البحر الشهيرة: نجم البحر طريقة التغذية العجيبة عنده. لا يمتلك حيوان نجم البحر أمعاء وجهاز هضمي، فقط معدة وأنابيب هضمية لإيصال الغذاء للأطراف. في وسط الأذرع تجد فك نجم البحر. عند الأكل يقوم نجم البحر بإخراج معدته من فمه، ويهضم الطعام جزئيا خارج جسمه، ومن ثم معدته بباقي الطعام إلى الداخل. الصيد عند نجم البحر. من المعروف عن نجم البحر أنه بطيء الحركة جدا، ولذلك يجب أن تكون فريسته بطيئة مثله، وقد كانت فريسته المناسبة له هو المحار الصغير، فيصطاد المحار الصغير الذي يمتلك فلقتان تغلقان عليه مثل بلح البحر. عندما يشعر المحار بنجم البحر فوقه، يقوم بإغلاق المحارة على جسمه الرخوي، إلا أن نجم البحر يثني جسمه عليه ويقوم بفتح المحارة بعد فترة من الصراع. بعد ذلك يخرج معدته لتقوم بهضم الجزء الرخوي من المحارة وإرجاع المعدة إلى الجسم. دم نجم البحر. من أعجب المعلومات عن نجم البحر أنه لا يمتلك دم ولا يمتلك جهاز دوري من الأساس، فقط يعتمد على مياه البحر في توصيل الغذاء إلى أطرافه، وبالتالي فإنه ماء العذب يتسبب بقتل نجم البحر. نجم البحر والتغير المناخي.
بسبب تغير المناخ والتلوث في المحيطات، تعرضت أعداد من أنواع النجم البحر إلى التناقص عددها، كما أن بسبب الاحتباس الحراري وذوبان القطب فإن نسبة الملوحة في البحر ستقل، وهذا يؤثر على حياة نجم البحر بصورة سلبية، بجانب الأمراض الفتاكة التي تنهي على أفراد المجتمعات كاملة من نجم البحر بسبب الفيروسات والطفيلات التي تصيبه. تجديد الأعضاء المفقودة. من أكثر المعلومات الشيقة عن نجم البحر هو قدرته العجيبة على تجديد الأطراف المفقودة منه، فإذا تم بتر أحد أذرعه سوف ينمو له ذراع آخر. إلا أن العجب لم ينتهي هنا، فأغلب أنواع النجم البحر هناك كافة الأعضاء الحيوية في كل ذراع، فإذا تم بتر الذراع فإنه يقدر على النمو منفردا وتكوين حيوان آخر بشكل كامل، على أن تلك العملية ليست سريعة، فقط تستغرق نمو الذراع الجديد قرابة عام أو أكثر. إقدام نجم البحر. على العكس المتوقع، فإن الأذرع التي يمتلكها نجم البحر ليست أرجل، بل نجم البحر يمتلك العشرات أو المئات من الأرجل الصغيرة الممتدة على كل جسمه يتحرك بها، وتسمى أرجل أنبوبية. كما تساعده هذه الأرجل على فتح المحار، فيضعها داخل المحار ويكسر أحدهم حتى لا يقدر المحار على غلق الصدفة عليه، وبعد ذلك يقوم بباقي الأرجل بفتح الصدفة. في هذا كان نجم البحر يريد التحرك، فإنه يضخ الماء في الأقدام الجديدة فتتمدد. عيون نجم البحر. لا تقف الغرائب في نجم البحر إلى هذا الحد، فعلى العكس المتوقع أن نجم البحر لديه عيون، بل في مكان لا يتوقعه أحد. فعيون نجم البحر تقع على مقدمة الأذرع، فكل ذراع من الأذرع نجم البحر يمتلك عين واحدة على مقدمته، تكون عبارة على هيئة نقطة حمراء صغيرة. بالطبع ليست عين متطورة مثل عيون الأسماك مثلا، إلا على أنها تعرف الضوء من الظلام والحركة، وهذا مناسب جدا بالنسبة لنجم البحر. التكاثر عند نجم البحر. نجم البحر لديه طريقتان للتكاثر، هما: الأولى التكاثر الجنسي مثل باقي الحيوانات، فكما قلنا سابقا أن نجم البحر فيه جنسين ذكر وأنثى، ويصعب التمييز بينهم. ففي موسم التزاوج مع توافر الظروف المناسبة تخرج الأنثى البيوض إلى قاع البحر، ويخرج الذكر الحيوانات المنوية عليه، ويحدث التخصيب الخارجي. الطريقة الثانية هي التكاثر اللاجنسي، مثل ما يحدث عندما يتم قطع جزء من جسم نجم البحر، فينقسم نجم البحر إلى جزئين، وكل جزء يكون جسم خاص به ويرحل في حال سبيله. تغيير جنس عند نجم البحر. لا تنفذ جعبة الحيوان نجم البحر من الغرائب، ففي بعض الأنواع مثل نجم البحر الأوروبي يبدأ حياته كحيوان صغير جنسه ذكر ويتكاثر طبيعي، لكن مع تقدمه في العمر وكبر حجمه يتحول إلى أنثى ويتكاثر أيضا. درع حماية عند نجم البحر. بعض أنواع نجم البحر تمتلك على الجزء العلوي من جسمها غطاء قوي كلسي صلب، وبه بعض الأشواك التي يستخدمها في الدفاع عن نفسه. إذا مر إنسان على تلك الأشواك فإنها تنكسر داخل جلده مسببة له ألم مبرح. استخدام نجم البحر الطبي. لنجم البحر أهمية طبية عظيمة بالنسبة للبشر،
فيدخل في صناعة عدة عقاقير تساعد في إقلاع عن الإدمان، وعقاقير تساعد في علاج الجلطات الدماغية. أغرب أنواع نجم البحر. نجم البحر أنواع كثيرة جدا، تتراوح ما بين 3400 إلى 4000 نوع، إلا أنه له عدة أنواع مميزة، ومنها نجمة البحر الوسادة. نجمة البحر الوسادة يأخذ من النجم فقط اسمه، فهو عبارة عن كرة كبيرة نصف قطرها يصل إلى 25 سنتيمتر، وله عدة ألوان. نجم البحر عباد الشمس يعتبر أكبر أفراد عائلة نجم البحر من حيث الحجم، فتصل إلى 4 أقدام وتمتلك قرابة 24 ذراع. نجم البحر الوردي من أجمل أفراد عائلة النجم البحر في الشكل، تمتاز بملمس لين يمكنها من الالتصاق بالصخور. حاول الهواة تربية الأسماك في الأحواض، تربيتها عدة مرات، إلا أنها تموت بسبب ظروف الحياة غير مناسبة لها. نجم البحر تاج الأشواك هو أكبر نوع نجم بحر الذي يحمل أشواك على ظهره تحميه من المفترسين. نجم البحر الحبيبة من أجمل أشكال نجم البحر، يعيش في المياه الضحلة وتتغذى على الحيوانات الميتة والسرطانات. نجم البحر الملكي لونه الأرجواني الرائع مع اللون الأصفر الذهبي كان السبب في هذا الاسم. يعيش في أعماق كبيرة التي قد تصل إلى 700 قدم. نجم البحر الخيطي هي شعبة كبيرة تضم قرابة 70 نوع من نجم البحر التي تعيش في أعماق كبيرة قد تصل إلى 19,000 قدم تحت سطح الماء، وهي عبارة عن مغذيات معلقة، مما يعني أنها تستخدم 6 إلى 16 ذراع مغطاة بالعمود الفقري لتصفية المياه والأعشاب والتقاط الطعام أثناء انجرافها. إلى هنا تم انتهاء هذا الفيديو، وأتمنى من الجميع الاشتراك بهذه القناة وتفعيل جرس التنبيهات وكتابة التعليقات بشكل مهم، ودعم القناة بلايك. إضافة اللي يرغب إلى الاشتراك بقناة القصص اسمها قصص العاشقين مسردة، يمكنكم البحث عنها أو عن اللوجو اللي راح يكون بنهاية الشاشة.